قناة الدراما المغربية. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. اجي غادي نعزل لك داكشي اللي غتوجدي. اليوم عندك تيكبروا شوية. أجي انت. هادي ما كاينلاش. هاديك زينة. هادي زينة هادي. هادي حتى هي زينة. وهادي هاديك عذبتنا ثلاثة المرات وهي كتهرب لينا. انت ما كتعرف تربي حتى العود.
الليلة بغيت نعرف شكون فيكم يقدر ينوض يوريني خفة رجليه بشطيح. ما بغيتش نشطح. العود ديالو ما مساويش. عندها الحق سيدي. أنا العود. عندك شيء شيء بركة بالضعف بارك الله. طولي عمرك. اش اسمك؟ أرميدة. غير انا ما نبغي هاد السمية. سميت راسي ضو الصباح. انا عارفة سميتك. سمعتك ملي كنا في داك الخلا. شاطر هاتي خابية ما شفتهاش انت بصير حق ولا عليك هذه غير خابية قديمة تكسرت خابية قديمة تكسرت مانيك عارفة قصة زي اللي داري لا مالك فضلت يا درمل بغيت نفوج على الناس يفرحوا ويرقصوا ربي خلق الغناء والشعر باش يرفع الناس والفلاح وغاية إلا بغيتي تكوني فنانة لازم تعرفي حكاية الزين للدرية بغيتي تشربي عارفه علاش طلع كحل لحقاش في الدرك تبان الروح بحال المرايا على الروح كحله وشنو الروح خبيثه ما عمري ما شفت شي ذو البيض على بالها حتى حد ما عنده ذو البيض هي حتى حد ما صالح
غدو صباح كي غديري باش تشوفي الخطيب ديالك عاوتاني؟ كتب لينا نتلاقاو الى حنا ولا الراجل في الدار اللي غادي نمشيو ليها. الرجال يبغيو الزين وانا غادي نخليه يهرب مني. وانتو ما تقل من الرصاص. يلا شاد الويل جمعي العجينة بيدك بزوج ولا راه نهرسهم ليك. كتسمعي؟ طلقوا راسكم نتوما. مول الدار كيخاف من المرض بحالاش؟ انت شفتيه؟ لا، ولكن قالوا لي كيخوف من الموت من المرض الى قرب لي العادي مرض السل. باش السل مرض الريا كيقتلو ما عنده دواء. دو صباح ما تخوفينيش عافاك. مالك انتي فيك بوت فتاف؟ شوفي انا راه ما كنبغي حتى واحد يتمرض من عليا في هاد الدار. انا صحه سلام، راه غير شرقت حيت ما كتسكتيش من الهضره. انا بغيتك العواقه ان شاء الله. يلا ولا غنقلب عليك هادشي كامل. سر بي راسك. Oh.
سيدي جبت لك الخادم مولة العود. شكون اللي علمك تهزي هاد العود؟ أراه داك العود. انت ما كتكلمي ما كتحركي ما علموكش الصواب ولا عليك سيدي. تعلم شي جبدات بالمشوط والطوع، انا غادي نتكلف لسيدي بها. اسمك الله عود الورد. اسمي عود الورد. عود الورد. نعم تشاورتي تهزي هاد العود معايا. شاورت معايا وانا اللي عطيت هذاك العود. عود الورد رجعي غدا بحال هاد الوقيته نعلمك نغمات اخرين. هي دابا نخدمك باليوم الشان. هادي يلا تحركي وانتي عاجبك راسك. شد وسيري سكوني تما. يلا لا حطيها فوق قاعك حسن.
العنطيظه اللي قالتها لك ما مشيتي حتى هرستي كل شيء. والله غير لما خرجت منك الزيت العنكوريه. يلا جمع عليا هذا الشيء كامل والسربه. يلا جمع. بارك الله عليك عود الورد، هكذا يكونوا الخدم ولا لا؟ قالك غير شويه وتولي شيخه. بالحق خسارتك وتكسري بريحه الزهر. طو صباح الليله ديال الغدا الضيف غادي ينتخمو اختك، غادي يطيبوا لها رجلها من الوقف. قل لي سيدي نعزف للضياف غدا. تعزفي للضياف؟ قالها لي من بعد درس البارح. خادم خادم تعزف للسياد والضياف هاد الدار؟ سكتي غادي تبدعي لي البلا وغيسمعوك. ما تخافيش عليا. وشنو مخوفك؟ نغمض الوتر ما بقى تخافي عليك. ما فهمتينيش. غير البارح غير البارح انتي ما تسويش بصلاة. خادم باعو فيك وشراو، وهانتي اليوم اصبحتي فنانه وحتى حد ما يقدر يعزف على بحالك. شدي في هاد النعمه اللي عطاك الله وعمرك ما تفرطي فيها. وعديني عمرك ما تفرطي فيها. انا موعدك. لما تحسي بهم كيشوفوا فيك وكيتسناوك وقتاش تبداي ما غادي تبقاي تسمعي الا النفس ديالك طالعه هابطه وقلبك تيضرب باغي يخرج من صدرك. نوصيك ما تشوفيش فيهم، ما تخميش فيهم بالكل. كيفاش نخمم؟ خمي في هذا الخير اللي عطاك الله، خمي في هاد الأنغام اللي غادي تخرج من ذاتك حتى كتوصل لهاد الصبيعات وكتبدا تقطر على العود نغمة نغمة. ما تخميش غير في العود اللي بين يديك، لا طيري بيه، رحلي تيهي في الصحراء وخلي قلبك وجوارحك ياخذوك لبعيد. Thank you.
أنا في ضراري حار طبيب معلم عيار وانت ضري لحلي خيرنا في ضرار كيف حرير المغزل عشاقه بالنطار رفقت كرفقة وتماديتي في العار من بعدي غير عزل اللي ما جابته محبة برشاقة ما يجيبه تحزار وكيف قال الناظم ديالنا السي بن عيسى لهلا يخيرنا في ضرار سيدنا هاد الليلة ماشي أنا اللي غادي نعزف لكم انتظروا تسنوا بلاتي ولكن عندي لكم واحد المفاجأة مدخمة يشرفني ويسعدني نقدم لكم واحد الموهبة من أجود ما علمت نقدم لكم عود الورد عيني شفتهم كلهم سمعت كل شيء الدار كانت غادي تطيح بالتصفاق ديالو الحيوط بدأوا كينتعزلوا كنا نعسوا كنت شفتي نسا باش من حالها كان ما بقاش يفوجها وجهه ونقطة ديال الدم وسيدي شنو قال لك تاوا كان كيصفق ما قال لي والو غادي يحفظ اخرى غادي تبدا يحسن عوانها العام الله اش يديروا فيها عيالته والله على ما شربوا الحنطه
اللاعب دورت. لا لا راكي تندمي سيدي امر ما عندي كي ندير. عرفتيش كي تسنى كي راه تخططي هاد العتبه؟ غادي نكون غير في الفوقي. لا عود لبرد ما تمشيش تلقي عفاك. لا عود لبرد عود لبرد عود لبرد. من اليوم هذا هو بيتك. ريل البحر بعدك على الصحة كانت في المستوى طلباتنا يا سادات. ولكن مازال خاصها تتعلم بالحق. عندها عندي لك واحد الرغيبه الخميس الماجي ان شاء الله بغي ندير واحد الحفيله ياك غير الخادم ديالك تجي تضرب لها. واخا بشرط غادي تجي تنشط لينا مارين الدار. كل فرح مطلبتي غير الموجود. شميت ريحة بيطانك؟ مالا الطاجين بارد؟ باغا تمرضيني؟ يلا هزي جيب واحد آخر. تحركي هالقيل قولي أمين. صباح دو صباح مالك خاصنا معايا حدي قدامي عفاك خليني ندوز. مالك فمك شكون اللي جرحك؟ ماشي شغلك ادي نسواق شويه وخليني عليك. تبارك الله عليك البارح الناس كانوا غادي يخرج لي من العقل بالتصفاق. باقي لهذا الشيء علاش عرضوني؟ شكون غادي يقدر يحكم على العزف ديالي من غيرك؟ انت سيدي ومولاي ياك؟ انا ما عجبتني شيء البارح. ماشي عزف هذاك
واه نسيتي راسك؟ يلزمك تعلمي اشنا هو الفرق ما بين العزف المتقون وما بين الترويل. تقسيم عنده قواعده باش يوسر حيل الحصار. انت سيدي اللي علمتني نطلق راسي مع النغمه بلا ما نخمم ونعطيها روحي كامله. كنت كنعزف بلا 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 بالعقل. ماشي عزف هذاك، سمعتي؟ عندك الحق سيدي، مازال خصني نتعلم باش مازال باش يشين. جوي باش ترجعيني ضحكه؟ تصغري من قيمتي قدام الناس وتبيني انت احسن مني. انا اللي علمتك وعطيتك كل شيء، علاش كتقلبي؟ قولي سمعها منك. طلقيلي وشك ما باقيش نشوفك. يلا علاش ما جيتيش هاد الصباح تاخدي الدرس ديالك؟ حتى العام سيدي اللي قلتي لي نمشي. فديش عليا ملي نكون غضبان. راك الكلام ما قلتوش من قلبي. يلا وجدي باش تاخدي الدرس ديالك. ولا ناخده هنا حسن؟ Thank you.
صباح. عقلتيني بغيت تهربي كانوا جايبيننا في الصحراء. وانا ماشي غير مره بغيت نهرب. ما عقلتش اش من نهار هو. نهار حفر القبر. عقلت. وعلاش؟ ديك الساعه كنت كنقول هادي حمقى. فين بغات تمشي؟ غادي غير تلف الصحراء وتموت ما تلقى حد اللي يدفنها. حتى انا دابا بغيت نهرب. انتي تهربي؟ فين غادي تمشي بالسلامة؟ شفتي هذاك السطح الكبير اللي لهيه؟ اللي حد المدرسة؟ ماشي هذاك، بعد منه مازال. على الشمال لحد البرج؟ هذاك اللي كتغيبي مع الوترة وكتحسي براسك طايرة. واش تقدري توصلي حتى لهذاك السطح؟ نقدر نوصل. وبعد منه مازال. بعد من صور المدينة حد الصحراء وشي مرات بعد منها. كنحس راسي في السما. فهم شنو بغيت تقولي؟ بغيتي تقولي بلي الموسيقى تقدر تديني فين ما بغيت بلا ما نتحرك من هاد الدار. هما ما عندهم غرض بيك، خصهم يصفوا روحك وتحلم بالعمل هو ولا النساء ديالو. هادشي اللي بغيتك تفهمي مزيان اختي. ردي بالك، ردي بالك. عاود لقلب ولي. استغفر الله العظيم. قياس الخير، هادي 7 ايام ما شرك معايا اكثر من صباح الخير. حتى انا زيدني عليك. هاد الخادم استغفر الله سحراتو. ها كتكلم من وطره كيترفع معاها بصاف. كوجات غير في الوتره البارح بقيت حاضيهم مسترجم. بان ليا شريف مول العقل غادي ياكلها بعينيه. ايوا ايوا باش كيلمس ليها فداك جوج صغيبات اللي عندها. والخادم سلالت العبيد جالسه كتحلون ملعود في يديها. الله يستر دايره فحال شي جنيه. حيدي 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 بعدي مني. ما تسنوني شي بالغدا. نعم اسيدي. كتعرفي تشدي القلم والدوايا؟ لا حكايه كتعرف تشد غير الوتر او لا؟ لا ايوا علميها بلا ما صيفطوها لدار الفقيها. صحات عليا يا الحبيبه. كتعرف تضرب على العود وكتقرا وكتكتب وعزيز عليها تعلم او لا؟ لا تبارك الله مواتاتكم غير القصارى. يلا فضوا عليا من هاد الجمامع ديالكم وكل وحده تشد فراشها. شنو كديري انت هنا؟ طلع لبيتك. شوفي شنو داروا لها مسكينه، حرام عليهم. قال لك سيدي وزي راسك جوج حفلات في هاد الليله، دار الخميس من بعد ما تسالي دار الجامعي.
الموسيقى تخص الإلهام والموهبة والسجية والطرب بلا سجية بحال شي رجل إلا دخل على امرأة بلا عشق بلا شهوة، فهمتي؟ معلوم ما تفهميش. الموسيقى نابعة من المحبة، وانت يا عود الورد كلك محبة موهوبة تبارك الله، وسجيتك فايدة من نهار دخلتي لها الدار. قلتها مع نفسي وفهمت وعرفت وبلي فيك واحد البريق، واحد النور. داك النور اللي طاح مني، لا ما طاحش مني، عمرني ما كسبتو ولكن عندي. منين شفتي هذا الرقة في الحس؟ ها؟ علاش ربي اختارك انتي؟ علاش انتي؟ ولا الله هنية علينا، شهيت شي طويجين وفضيلة بحالي علم الله وجدته ليا. ومشي غير الشهية اللي رجعت، زيانيتي وسمانيتي والشعرية اللي لا تقولي سالف عبلة شي حاجة تما. ربي بلاني بزوج حاجات، خلقني مرأة ومرأة كحلة، ولاني رزقني بحاجة ما عندها ثمن، عطاني العقل. عود الورد انت هنا وانا كنقلب عليك. صباح الخير سيدي. ايه فين وصلتي مع النوبات الجداد اللي عطيتك؟ حفظتيهم؟ معليش لا زربة على صلاح، دابا العزف ديالك صباح منهم كتر تبارك الله عليك، وانا راه ما بغيش نلزم عليك شي حاجه ما بغيهاش خاطرك. بالحق لازمك ترجعي تاخدي الدروس ديالك كالعادة. كناخذ العود كنبدا بحال اللي قلتي،
كيصفقوا عليا الناس كترجع فيها الروح. كنحس براسي بنادم، كنقول في بالي نقدر ندير اللي بغيت كل ما كنتش عبدة. شكون كان انت عبدة؟ يقطع لسانه اللي يقولها. انت عود الورد ديالي، انت النوارة اللي جاياني من الصحراء، انت الشميشة المنورة حياتي، انت توعيني. عود الورد ياك ما خاطرك مخيم نسيت تاخد بخاطري. لدقت بيا حاجة واحدة اللي بغيت، حررني. انت بوحدك تقدر ترجع لي حياتي اللي شريتها بمالك، ولا بغيتي تبقى ديما سيدي وانا حداك خليلتك. انا عارفك كتعزني في قلبك، حتى انا ما عندي حتى حد من غيرك. كاين لالا زهور بغات تمشي لدار بواها، مسافت معاها مسعود. قول لها حتى نرجع، كلها يومين وانا معكم. طريق السلامه سيدي. خذ شرب. خليوني عليكم. يلا. شرب. هز.
شد معايا شد معايا. خليوني دوزبا دوزبا يا بسم الله. خليوهم ياخذوا مني دوزبا دوزبا. شديها قتلوها دوزبا. لا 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 صبري صبري دمي في المك. يلا خسوره لله يلا. حرام عليكم حرام عليكم. لا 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 اليوم دار دوسبا ياخذوا مني دوسبا. احكي لي على كرش. مش ياخذوا مني دوزبا. ما تخليهمش ياخذوا مني دوزبا. غادي نقتلوا دوزبا. صبري يا لالا صبري بنيتي صبري صبري. بركولي على كرسي. سخبات سكتي زم فمك. هذا انت فين كتوصل الخفه والزاقه؟ اللهم يسر ولا تعسر. اللهم يسر. ها هي الموت. يا ربي يا ربي يا شدي على سلامتها. ايوا على سلامتها. شفت فيه حتى تشوفها حتى حاجه ما بقات معمره لها العين. فات فيها الفوت كون غير بقات في الصبعان والعود. ما خفاش عليك سيدي اللي بيها. سيد الحكيم هندرا نسيت أدخل خلات أنت حال الفنان نفسه دي مرهفة. العزف هائل واليدين كيخرجوا يعني الروعة. هاد الشيء علاش بغيناها تبرا؟ هي فقدت الأمل من الحياة. كيخصكم تكونوا معاها وتاخذوا بيديها وتوقفوا معاها وتحتالوا معاها وتصبروا حتى يتبدل هاد الشيء. الله يجزيك يا سيد الحكيم بارك الله فيك. شويه شويه. قال لك سيدي بغى يشوفكم كلكم. اللي بغى يمشي يتفرج الله يعاونه. مالاش بلاش غنمشي نتفرج فواحد حمقه وناخذ بنتي تتفرج في الخادم كتلعب العود. ايوا صافي هادشي اللي بقى. كلمه سيدي ما كطيحش الارض.
ولا بغيتي تعصي راجلك؟ راجلي؟ إيوا على راجلي. هادي 5 شهور ما حط رجلو في راشي. الله يقطع الرجال إلا كانوا في حالو. عزفي كيف ديما قلبك عود الورد عود الورد بقى صبري واش هاد المده كلها اللي قضيت معاك باش رجع منك الفنانه ديال الصح تمشي هكذاك عود الورد إلا ما بغيتيش تعملي لي خاطري عملي الخاطر لهاد الصبيان البارح في العيد قبل ما يبدا سيدي يعزف ضيافه ودوا عليك قال لهم مازال مفكرين عود الورد إوا هاد الموسيقى اللي غادي نسمعو كان هديها ليها كلهم جمعوا الوقفه وبداو كيصفقوا الليلة غادي نسمعوا نوبات كنعرفوها لكن من يد شي حد عزيز توحشنا كاملين لا مرحبا بعود الورد معنا مرحبا ما عرفش كيف يدير باش يصلح الغلطة ديالو ما عرفش كيف يقدر باش يجمع الزين اللي داه الريح اللي تبعتها في ربوع الدنيا الغلطة ديالي لا لا هادشي ممتاز راه تكلمت تكلمت عود الورد وكلامها وعزفها كله معاني ولكن خرجت الألم اللي فيها مزيان هاني سببها
أنا اللي قضيت عليها. ما فهمتيش المعنى؟ الزين اللي داه الريح. خصك ترتاح شي شوية. باب الضيفة جدار ديالنا. سمعت انت فنانة موهوبة. عند الورد الصغير شي شوية ديال العناية وتكون بخير. كي تتعرف دكتور بدنا مجهود كبير في معالجة هاد الشي بالموسيقى. أول مؤسسة تأسست تعالج بحال هاد الشي ترجع تاريخها على ما تظل 1268 في عهد السلطان بن يعقوب. هاكي خص غير شي شويه ديال الثقه تولي لها نفسها. اما الاضطراب اللي فيها اضطراب عاطفي ماشي اضطراب عقلي. فارابي بن سينا ولا بن البيطار من طبيعه الحال، ولكن يا دكتور اضطراب الموسيقى. يمكن لها تبقى بهاد الاله ديالها اللي معاها. خصها تعزف وتعزف وتعزف حتى تبرا. قال لي الدكتور بوحصيره بلي انتي خلويه، الا ما كنتي عيانه يمكن نجيبو دويره ونعرفك بالناس اللي غادي تسكني معاهم. ما تتغوط ما تتخلي حتى شي حد يدير شي حاجه. الحسد الحسد حتى هنا فيه الحسد. رحمونا رحمونا كي دايره. هذه هي الرحمه المكان هنايا. ساعه ساعه تتغلي الناس شي اغنيه الصوت اللي عطاها الله. انا مش حمقه داكشي اللي بقى ليا. كيف وليتي لاباس؟ الله دخلت هي تنخرج انا. هذه تزوج عليها الراجل بلا ما يخبرها. دخلي ليها دخلي ليها باش تبرا. ماشي دابا باش تبرا. ماشي دابا مره اخرى مره اخرى. شكرا شكرا. البيت ديالك
سيدي حرام عليك هادشي اللي داير في نفسك، ما بقيتي لا كتاكل لا كتشرب لا كتنعس، نجيب لك شي القيمه تعتق بها الروح. غادي نفيقو حتى الغدا واخا واخا ليك حضري عينيك. عدبي يموت بالعملة، سنوه الحال قبل ما يتقتلوا ودنكم بالرمل وعينكم بالظلام. خرقبوا خرقبوا سمات البحر على مولاد التلفزيون الكلام. خرقبوا خرقبوا وقفات بالدم المدينة من نفاك يخرج الخشلة. هذا الطيب وظهرها خاص ديالنا فقد الذاكرة تلسين هو معنا وكتخرج لنا شريحة خاسة. الله يشافيه كانت كلاب المدينة وعرفيا كتخرج لتما. هذا الرسام الكبير ديالنا بلقى تيقلب على آدم وحواء. لما طال عذابنا والبعد عن الديار؟ لن يسلو قلبي عنك إلا بجميل الأخبار. يحيى الدين الشاعر المحبوب قلت لك صديق
هادي 10 سنين باش كنتي قاعدة على هذاك عرامة الكتوب. هاد المحل خصو شي تخميلة. الكتوب ملاصقين بالهضرة وبالغبرة والغبرة والهضرة والغبرة. شي حد بغا يشوفك. بغيت نشوفو. واش عرفتي هو؟ Parfait.